Bah, au début كان غير relation صافي، فهمتي؟ Plan relation صافي عاديه، دايزه بين دري ودريه، راكم عارفين. شنو هو ال plan؟ الهام، نسميها الهام. الهام تشهرات après، بقات كتلوح تصاور معايا tout، تشهرات après، donc كيتلاحوا فيديوهات في يوتيوب. دابا هي الاولى في ال tendance في يوتيوب. الهام شنو؟ ما عارفيناش شنو؟ بنت السات، بنت عبد العزيز، tu vois، وديدي كبيرة لعبد العزيز. Après ورا باينه. Après شنقول لك، بنتو هذيك وغيكع، هي ما دارت والو، فهمتيني؟ ما حتى هو عادي بيز داكشي، mais هو غيكع ملي غيدخل اليوتيوب ويشوف فيديوهات ديالو، فهمتي؟ Voilà، donc ما جاش صافي. هادي هي l'histoire. انا ما دوا معايا، ماشي ما دواش معايا ما والو، mais ما قال لي حتى حاجه، فهمتيني؟ دار في بنتو، c'est tout، ما كاين والو، ما كاينش شي حاجة اللي يعني كانت امور عاديه. Voilà، كان شاف انستغرام، شاف اللعيبات وقال لي تبقايش كذا، وانا كنقول له تبقايش تلوحي، mais حتى هي دري عادي، غتلوح عادي، غتصاور، فهمتي؟ ما دارت حتى هي faute، فهمتي ال plan؟ و شنقول لك، après كما قلتي فين تلاحوا في يوتيوب واللعيبات الفيديوهات صافي، تما فين كا دوا. المهم بلا ما نعاود لكم les histoires perso ديالهم. هو هضر في الصحافه، قال لهم هذيك ماشي بنتي. ماشي. قال لهم في الصحافه، قال لهم هذيك ماشي البنت ديالي. هذيك ماشي بنتي. ما فهمتيش اللعيبة ديال هذيك ماشي بنتي بالله. فهمنا. علاش؟ فيه شي بلاصه. ويلي وايزي وايزي، هذيك ماشي بنتي، comme quoi راه هذيك اللي خويا ما ندخلش في اللعيبات ديالو، ها باش نقول لك وما بيناتهم، لا هما بيناتهم. انا دخلت غير حيت انا اللي بديت العيب، انا كنقول لها ما تلوحش التصاور كذا، ما تلوحش التصاور غتفرقع صافي. Après دابا راه عندها 30 K في انستغرام، فهمتي plan؟ Donc راه بنادم غيشوف صافي. فاش تلاها في يوتيوب هو كا هي فاش خرج في دوك les conférences ودوك اللعيبات خرج فيهم، دوا مع شوف تي في، ياك؟ دوا مع شوف تي في، دوا مع بالي البارح في المساء ولا ما عرفتش فين، بان لي شي لعيبات. صافي، مشكل طرا وسط العائلة وصافي. هي شنو المواهب ديالها؟ باش كتميز؟ كيم كارداشيان يعني. مانكان باش كتميز اصاحبي؟ ما عندهاش باش تميز، هذه دريه عاديه، فهمتيني؟ طرا لها مشكل صافي، صلحات، ودابا مابقاش دابا حيت كبر عليها، ماشي كبر عليها ال match، mais bon، ما شنقول. شنو نوع العلاقة اللي بيناتكم؟ مرتي جمتي، لا كانت mon ex وصافي، c'est tout. يعني كانت ماشي شي حاجه. لا هي عادي، mais au début حنا خدينا عادي صاحب وصافي، عادي دايز، فهمتي plan؟ ماشي شي صاحبه، donc راه اي واحد كيتصاحب لعيبات بيس، mais après القضية داكشي ولا كبير لعيبات. Mais انا ما داخلش في هاد البلانات هاد، هي بدات بيا، ماشي هي زعما l'histoire بدات بيا، فهمتي plan؟ صافي après ما خرجت من هادشي، انا دابا مريح في قنيطره، installé في قنيطره، بعيد من كاع المشاكل. كنكليبيو ميا موري، لقيت انا دابا نيت كنكليبيو track تسرب، mais bon غيتلاح نهار اثنين ان شاء الله الكليب، تسناو.